كانك قاعد تعمل في ريجيم وتاعب مش normal، في الاخر ماكش قاعد تنقص في الميزان، اعرف هنا اللي ال vitamine D نتاعك نجم يكون طايح. ال vitamine D نلقاوه في العظم، في الحوت، السردين، وما تنساش انك تقعد 10 15 دقيقة كل يوم تحت الشمس باش تتغذى من ال vitamine D. في les compléments نلقاو زوز انواع: vitamine D 2 واللي هي من مصدر نباتي، و vitamine D 3 واللي هي من مصدر حيواني. من المستحسن ناخذوهم مع الماكلة اللي تكون غنية بالدهنيات الصحيه. توا نجيو للكالسيوم اللي نسبه امتصاصه تقوى على الاخر مع ال vitamine D، ونلقاوه في الحليب ومشتقاته كيما القوته زيدا كيف كيف. وبالنسبة لل source végétale نلقاوه في اللوز، وما ننساوش السبناخ على خاطر فيه برشا كالسيوم. ال vitamine D تحسن في الامتصاص نتاع الكالسيوم، هذاك علاش ماذا بينا ناخذوهم مع بعضهم. الجرعة اليومية نتاع ال vitamine D باش تكون ما بين 600 و 800 من وحده، والكالسيوم باش تكون ما بين 500 و 1200 غرام في النهار. وباش تحافظ على صحة الدماغ نتاعك عليك بالمغنيسيوم، يعطيك الراحة، اللي نلقاوه في اللوز، في الشوفان، وفي les graines de tournesol كي القلوب الكحله، ال chocolat noir، اللوبيا البيضاء، السبناخ زاده كيف كيف فيه برشا مغنيسيوم. وهذوما الكل يعاونوك برشا على صحة العضلات نتاعك باش هكاك تولي musclé وجوك احلى جو. في les compléments ماذا بينا نخيروا la forme bisglycinate و citrate de magnésium اللي هما اقل حاجة يعملوا قلق على المعدة والامتصاص نتاعهم خير، ونجموا نزيدوا معاهم ال vitamine B 6 اللي هو باش يحسن في الجهاز العصبي. والمغنيسيوم ناخذوه في الليل بعد العشاء باش نتمتعوا بال effet anti-stress نتاعو. ال dose اليومية باش تكون ما بين 300 و 400 ملغ للنساء و 500 ملغ ل les sportifs وللعباد اللي يعيشوا برشا ضغط.